السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. في هذا الفيديو نشوفوا آخر إكزيرسيس عندنا في السيري ديال الريزو، واللي هي عندها علاقة مع الإكزيرسيس 5 اللي شفنا. كاين هنا واحد بتيت شونجمون. بون قال لك عندنا الريزو 235 واحد زيرو على 24، يعني الماسك ديالو 255 255 255 زيرو. Ok, il faut définir un masque réseau qui permettant de placer 20 hôtes dans chaque sous-réseau. يعني هنا اشنو قال لك بانه خاصنا نخليو في لابارتي ديال الهوت لي بيت اللي كفاونا باش نجيريو واحد 20 هوت في كل سو-réseau. جاوب يقول combien de bits sont nécessaires sur la partie haute de l'adresse attribuée pour accueillir au moins 20 hôtes. يعني شحال ديال لي بيت اللي خاصنا نخليو في البارتي هوت. اوكي، والكيستيون الثاني شنو هو النومبر ماكسيمال ديال لي زادريس ديال لي هوت اللي غادي يولاو لينا في كل سو ريزو ملي نخليو حنا واحد النومبر ديال لي بيت في البارتي هوت. كاين لو نومبر ماكسيمال دو سو ريزو ديفيني، يعني فاش نخليو هذاك النومبر ديال لي هوت في البارتي، نومبر ديال لي بيت في البارتي هوت، شحال غيبقى لينا في البارتي ديال لي سو ريزو. هذوك لي بيت اللي بقاو لينا هما اللي نديروهم دو على بويسونس ان ويعطيونا النومبر ماكسيمال ديال لي سو ريزو. كاين سون لي زادريس دو تو لي سو ريزو، يعني نجبدو هذوك لي سو ريزو اللي عندنا. كاين لادريس دو ديفيزيون دو سو ريزو نيميرو 2. متفقين؟ بون على بركه الله. عندنا لادريس 235. الو غادي نجيو هنا، ماشي هادي، نجيو هنا غادي نديرو exercice 6 لا كوريكسيون ديالو. بون عندنا 235 1 0 على 24. شوفوا هي هذيك. هذه اول حاجه كيف مولفين غادي نديرو، يعني هذيك هذاك البريفيكس اللي بحال هكا 24 شنو هو ليكيفالون ديالو؟ راه هو 255 255 255 0. يعني الماسك بلاص نبقاو نكتبوا هذاك الماسك كامل تنديروا غير البريفيكس مع لادريس. الوغ هنا تيقول لي راه 3 اوكتي في هاد لادريس هادي راهم تيبقاو ليا فيكس. متفقين؟ الوغ غادي نكتبوا 205 ولو ديغنيير بيت هو اللي عندنا به الخدمه غنحولوه للبينير. الوغ لا بارتي هوت هنا عندنا هي هذه كلها. متفقين؟ غادي نجيو دابا شنو قال لك بغينا 20 هوت. يعني شنو هي 20 هوت؟ يعني غادي شحال خاصنا من بيت، combien de bits nécessaire pour répondre à la question هذا. حنا غادي نديرو nécessaire، يعني غادي نديرو واحد القاعده تاخذوها عندكم، هي كنديرو 2 à la puissance n moins 2 خاصها تكون supérieur ou égal النومبر دو هوت اللي خاصنا نخليو. متفقين؟ يعني هنا الا خلينا ان بيت لا او موان تنخليو 2 بيت في البارتي هوت، يعني 2 على بويسونس 2 موان 2 كتعطينا 2 ادريس. الا خلينا 3 بيت في لا بارتي هوت، يعني هي 8 ديال لي هوت، يعني باقي ماشي هي 20. نبداو حنا انت ان ايغالا 2 كتعطينا هي 2 على بويسونس 2 موان 2 كتيغالا ليا 2. الوغ هادي تنديروها فوق اكس مثلا فوق. عندنا ان الا عطيناها 3 هي 2 على بويسونس 3 ايغال موان 2 ايغالا 6. هذه حتى هي ما خداماش لينا. الا جينا لديك الان وقلنا لها ايغالا
4 هي 2 à la puissance 4 égale moins 2 ما نساوهاش égale 14. هذه حتى هي x ما خداماش لينا. إلا عطينا n égale 5 alors غادي تعطينا 2 à la puissance 5 moins 2 هي 32 ناقص 2 alors هي 30. هذه نديروها فري. alors لا هاد القاعده اللي قلنا هنا alors عطاتنا بانه 2 à la puissance 5 2 à la puissance 5 اكبر من او يساوي 20 اوت. يعني هنا كنخليو 5 بيت في لابارتي ديال الهوت اللي عندنا. الوغ تنحسبوها 4 ووحده منهم وها وحده. الوغ هادو نديروهم بواحد الكولور ديفيرون. الوغ هنا هي 5 بيت في لابارتي ديال الهوت، ومن هنا كنشوفوا شحال بقى ليا في لابارتي ديال سو ريزو. الوغ بارتي سو ريزو ايكالا ليا هاد لي 3 0 هادو، يعني لي 3 بيت. الوغ هادي هي 3 بيت في لابارتي سو ريزو. ناخذوها هكذا. الوغ دابا ها هي ولاو عندنا 3 بيت في لابارتي ديال لي سو ريزو، ومن هنا غادي نجيو باننا نشوفوا لي كيستيون. combien de bits nécessaire la partie hot. هو صبناه 5. quel est le nombre maximal d'adresses de hot utilisables dans chaque sous-réseau. alors هنا باش غادي نجاوبوا على combien، حنا اشنو لقينا؟ ان البارتي فيها البارتي hot égale 5 bits. alors le nombre max ديال لي هوت غادي يكون هو 2 à la puissance 5 moins 2 égale 30 هوت. متفقين؟ نمبر هذا لا ريبونس ديال لا كيستيون 2. قال لك كاين لو نومبر ماكسيموم دو سو ريزو. كيف قلنا هنا حددنا ان هذه هي لادريس، حددنا البارتي ديال الهوت بالازرق والبارتي ديال لو سو ريزو نديروها بالاحمر. الوغ كيف قاعده اخرى هي 2 تتكون 2 على بويسونس 2 على بويسونس لو نومبر دي بيت يعني 3 ايغالا وي سو ريزو بوسيبل. يعني هنا هو 8 ديال لي سو ريزو. هنا قال لك كيل سون لي زادريس دو تو لي سو ريزو. عندنا 8. الوغ فهادوك 8 غادي نجيو نديروهم بهاد لادريس هادي اللي غادي يعطيونا 1 2 3 4 5 6 7 8 ونشونجيو هادي يعني 0 0 0 1 1 0 1 1 و 1 0 0 و 1 0 1 و 1 1 0 اي 1 1 1. نحدو لي زيكيفالون ديال هادو اشنو غادي يعطيونا. لي زيكيفالون ديال هادو غادي يعطيونا اطون هادي نحيدو منه نحطوها. لي زيكيفالون ديال هادو يعني غتكون عندهم علاقه عندنا ب هادي اش كيعطينا بوان 000 يعني البارتيه الحمراء عندنا فيها 0. الوغ هنا غادي يكون 0. متفقين؟ هنا قال لك 0 0 0 1 يعني 128 64 32 بوان 32 32. متفقين؟ كنجيو هاد اللي بقات لينا هنا كتعطينا 0 1 0 يعني 4
وستين. متفقين؟ هي 64 بحال هكذا. هذه هي 0.11 زائد 64 هي 96. الوغ هي 96. هذه عندنا 1 وكل شيء زيرو يعني 128. وهذه غادي تعطينا 160. وهذه اللي قبل الاخرى هي 192. والدغنيغ غادي تعطينا هي 224. يعني سو ريزو نيميرو 1 باسم اس ار 1. متفقين؟ سو ريزو 1 سو ريزو 2 سو ريزو 3 اي 4 اي 5 7. كما زدت وحده اوكي 1 2 3 4 5 6 7 اي 8. كنرجعوا لا كيستيون عندنا هنا قال لك كاين لادريس دو ديفيزيون دو سو ريزو نيميرو 2. تنمشيو لسو ريزو نيميرو 2. هذا بغينا البرودكاست ديالو اللي هي الديفيزيون. الوغ برودكاست اللي اشنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا هي هاد لا بارتي كيف مولفين تنقولوا في لا ديفينيسيون في ليكزيرسيس اللي سبق انه تولي بيت دو لا بارتي هوت ايغالا 1. الوغ هادو كاملين نوضعوا فيهم 1 ومن هنا غادي يعطينا ليكيفالون ديالو. ليكيفالون ديالو اشنو غادي يكون؟ عندنا هذه هي 32 وهذه 16 زائد 8 زائد 4 زائد 2 زائد 1. هي هذه البرزق هي 63 زائد 32. الوغ البرودكاست ديالنا غادي يعطينا هو 127. بهذا تنكونوا كملنا اخر اكزيرسيس عندنا في السيري، ونشوفكم ان شاء الله في سيري جديده وفي درس جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.